قلوا لحيدرة بأن بنينه قتلوا بمجزرة أعد لها، فهل من غائث يحمي حرائر آله من ظالم قد ساقهن بلا وجل؟ قولوا له أن البطولة حرفت والقاتل المنبوذ قيل له بطل. قولوا له أن الدماء بكربلاء قد نزلت كالنهر قد سالت وأطهرها نزل. قولوا له أن الحسين مقطع وبرمح قاتله عمامته تحل وكفوف عباس تلقفها الثرى فيهن عن صرح الأخوة يستدل. عطش بهيبة آل محمد فلقد سما وبقربه نهر مدل. وعيون عبد الله قد ظمئت وما علمت بأن شفاهه بدم تبل. ونداء زينب باستغاثة جدها قد ظل صوت منه مرتسم بتل. تنسبين شلون يا زينب عجيب حتى لو بالمعركة وندكم غلب، انت بت حيدر انت بت كرار بت حام الدخيل بت اللي يسمونه قتال العرب. انت ظلت هيبة العباس بيج من يشوفونك يضمون الرقاب. انت ظلت هيبة العباس بيج من يشوفونك يضمون الرقاب. والله لو ما دينك وخلق البتول جاب شفج طلعت اعراض الغضب وشاس حكتيهم حدر طرف الجدام وشاس بعهم من حدر نعلج هرب. إلك بقصر الإمارة كم خطاب طيني واحد بالقصر قبلك خطب. رحت للشام وذعر دب بيزيد يزيد خوفش ما يحس ضعنج قرب. بصوت تنضربين مولاتي بصوت تنضربين مولاتي محال انت ايا كان ونقول انضراب. منين للجرأة يزيد يشيل ديه منين للجرأة يزيد يشيل ديه حتى ويا الكافل يفوت بمطب. يدري تتنخين بالعباس اخوك يدري تتنخين بالعباس اخوك ويعرف العباس بوقات الغضب. لو صدق متجرأ ورافع لايد جاب نهر العلقمي جاب نهر العلقمي الروج انقلب. من يصيح انا البطل عباس جيت حتى من ماي النهر تسمع صخب. وكان جو قالوا له لحق يا يزيد من سجل الموت عباس انشطب. ويبعث العباس جثة بغير دين جفوفه ما جايب هن وجايب حطب. وشاشع النيران بن شاشع النيران بأمر من الإله وشاحرقهم بالقصر مثل القصب. الغربة تطلب منه ما يرفض سؤال زينب العباس يرفض لك طلاق.